يا الله، السلام عليكم شباب الموصين على كناريات. وصلت هاي الوجبة، كلهن فواله، هاي الاشكال قدامكم، وهذا يعني يمهن ويقرن. شوفوا هذا الشكل، كلهن فول الفول. شرط تجي السمعة يقرا يلا تاخذه. سعر التك 45,000، مكان بغداد الحسينية، الرقم مالتي بالمنشور. وهاي الطيور قدامكم مثل ما تشوفون، موزايك، هاي الالوان. شوفوا، ان شاء الله يعجبكم.